السلام عليكم الدراري، نتمنى انكم تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحصة اللي غادي تكون ان شاء الله شاخضه، حصة ديال ال pique. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تبعوا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش تشجعونا بال like والمتابعة باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. الحمد لله كنديروا محتوى نقي. نشوفكم ان شاء الله في فيديو كامل ان شاء الله. الدراري كما كتشوفوا الحصة ديال ال pique سالات، ودابا ان شاء الله غادي نحلوها بال cardio. ال cardio ضروري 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 ال cardio، وشحال من واحد ما كيديرش ال cardio، ولكن راه اهم حاجة في الحصة الدراري هي ال cardio. الا ما درتيش ال cardio راه بحال ما ترينيتيش، بحال ما درتيش شي لعبه. ضروري الدراري ما تبقاوش تمشيو للدار واخا غير 5 دقائق، واخا 10، واخا 15. المهم داكشي اللي تحكيتي عليه ضروري تدير. نتمنى الدراري نكون كنحكي لكم شوية على ال sport، واللي شاف الفيديو توصل لهاد المرحلة هذه فما عليه غير يعاوننا شويه، شي like وشي abonné وشي تعليق.